السلام عليكم. في الحلقة ديال اليوم إن شاء الله نحاولوا نطرقوا لواحد الموضوع اللي هو جد مهم، والموضوع كيتعلق بلا ديتيرميناسيون دي ريزولتا فيسكال، يعني كيفاش كنحددوا ولا كيفاش كنحسبوا هذاك لو ريزولتا فيسكال. وهنا نحاولوا نشوفوا إن شاء الله شنو هو القاسم المشترك. اللي الأهم اللي خصنا نعرفوه هو أن هذه الطريقة هي اللي تنحسبوا بها سواء لامبو سور لو ريفوني سواء لامبو سور لا سوسيتي، يعني كاين قاسم مشترك ما بين هاد الجوج. من بعد غنشوفوا كل وحده والطريقه ديالها، يعني كيختلفوا او نيفو ديال الطو فقط بلس لا ميثود ديال لا ليكيداسيون دو لامبو. كل واحد كيفاش كيدير لا ليكيداسيون سواء افيك دي زاكونت سواء دونك كاين دي ميثود، مي القاسم المشترك هو هذا. يعني اول حاجه سنحسبوا لو ريزولتا فيسكال. لو ريزولتا فيسكال بيان سور سي لو ريزولتا كونطابل ابري كوريكسيون، يعني كنشدو هذاك الريزولتا كونطابل ديالنا كنقسمو منها اللي غيتنقص وكنزيدو على داكشي اللي غيتزاد باش تعطينا واحد الريزولتا فيسكال، يعني كندير رياجستمون. Donc le résultat fiscal est égal au résultat comptable plus les réintégrations moins les déductions. Donc هاد l'équation وحدينا ونكونوا حافظينها وعاقلين عليها. Résultat fiscal est égal au résultat comptable plus les réintégrations moins les déductions. حتى هنا كلشي باين. يبقى لينا غنشوفوا شنو هي الريزولتا كونطابل، شنو هما لي ريانتيغراسيون وشنو هما لي ديدكسيون. بالنسبه للريزولتا كونطابل تتساوي لنا هما لي برودوي موان لي شارج، سيتادير تنهزو كاع دوك لي برودوي لا كلاس 7 تنقسم منهم لا كلاس 6. بيان سور الا كان لي برودوي سوبيريور من لي شارج رانا عندنا ان بينيفيس، مي تنهضروا لو بينيفيس كونطابل. او لا الا عندنا لي شارج سوبيريور من لي برودوي هنا كنهضروا على ان ديفيسيت اللي هو كونطابل et non pas fiscal. علاش كنهزو لي برودوي ما تنهزوش لي فونت؟ هو لا كيسيون، حيت لي فونت سي بارمي لي برودوي، وهنا ما تنقولوش الريزولتا كونطابل تيغال لي فونت موان لي زاشا، نو سي لي برودوي موان لي شارج، حيت فوسط من لي برودوي كاين ان اليمون اللي هما لي فونت، مي كاين بليزيور برودوي، و بارمي لي شارج اللي عندنا بارمي هذوك لي زيليمون اللي كيتكون منهم لا كلاس 6 ولا لي شارج كاين لي زاشا، مي كاين دوطخ زيليمون اللي ما داخلش في لي زاشا. تاخد اكزومبل باغ اكزومبل لي دوتاسيون زامورتيسمون. الشارج هنا كنقولوا لي برودوي موان لي شارج اي نون با لي فونت موان لي زاشا. وحاجه ثانيه بالنسبه للناس ديال لاناليز فينونسيير، دونك الفو فير اتونسيون او نيفو ديال الكالكول ديال الكاش فلو، ما تنهضروش على لي برودوي لي شارج، تنهضروا على لي ديبونس بلوتو لي روسيت لي ديبونس. وهنا لي برودوي ماشي كلهما دي روسيت ولي شارج ماشي هما كلهما دي ديبونس. دونك الفو فير اتونسيون اي فوا تشونجي لو تيرم راه حاجه اخرى. يمكن على حساب اللغه الفرنسيه خديت تقول ان برودوي سي روسيت، مي او نيفو كونطابل ولا او نيفو د لاناليز فينونسيير رانا ماشي بحال. دونك لي برودوي ماشي هما لي روسيت ولي شارج ماشي هما ديبونس، كل حاجه كتكون في بلاصتها. دونك من بعد ما شفنا بان الريزولتا فيسكال ايتيغال الريزولتا كونطابل plus les réintégrations moins les déductions. دابا شفنا شنو هو الريزولتا كونطابل، شفنا هو لي برودوي موان لي شارج. دابا شوفوا شنو هما لي ريانتيغراسيون. دونك بالنسبه لي ريانتيغراسيون فيسكال قدرنا نعطيو une définition هما sont des charges qui ne sont pas liées d'une manière directe à l'activité de la société او لا sont des charges اللي ما عندهمش واحد لامباكت بوزيتيف على la société، par contre عندهم un impact négatif. دونك سي هما دي شارج اللي ممكن دوزناهم في لا كونطابيلتي، مي او نيفو ديال الريزولتا تقدر الفيسك ما تيقبلهمش، سوا كاين ان سوي ديتيرميني بار لا لوا سوا انهما نو ناتور ما دايزينش او نيفو ديال لا فيسكاليتي. بيان سور ما كاينش شي قانون كيمنعك انك تدوزهم، مي او نيفو كاين قانون ديال لا فيسكاليتي اللي تيمنعك انك تحسب عليهم او لا تعتبرهم بارمي لي زيليمون بور ديدوير هذاك لامبو ديالك. دونك سي كلير. لي ريانتيغراسيون نعطيكم مثال باش تفهموا. عندنا اشا ديال ليكزيرسيس اونتيريور، هنا الفو لا ريانتيغري. علاش؟ اصلا كاين عندك البرانسيپ ديال لا سبيسياليزاسيون ديال ليكزيرسيس اللي خصك تحترمو، واللي تيقول لك ان اي حاجه خصها تدخل في ليكزيرسيس ديالها وما تدخلش في نوتر اكزيرسيس. عندك باغ اكزومبل لي زاموند، عندك لي بيناليتي، عندك لي ماجوراسيون، هادو
ضروري خصك ترينتيغرا مي سي سون دي شارج عندك انت، ولكن بالنسبه للفيسك هو ماشي سوقو انك تعطل ما خلصتيهاش سي فوتر بروبليم. هو خصك تعطيه لامبو ديالو اكزاكت. عندك باغ اكزومبل ان سوي ديتيرميني بار لا لوا. باغ اكزومبل عندنا لاشا ديال فواتور دو توريزم محدده فواحد 300,000. دونك الا انت شريتي اون فواتور كي ديباس هاد المونطو هذا دونك تيبقى شغلك انت باش تشريها. مي بور لو فيسك تعطيك لو دروا انك دير لا ديديكسيون فقط حتى لديك لو بلافون اللي هو 600,000. دونك هادو هما لي ريانتيغراسيون. وهنا فاش كنهضروا على ريانتيغراسيون اوتوماتيكمون تنهضروا على لي شارج. دونك الحوايج اللي دايزين في الشارج وما خصهمش يدوزو فيسكالمون. مي كونطابلمون كما قلت لكم ما كاينش شي حاجه كتمنعك انك ما دوزهمش. كون دوزهم غير اون فيسكال كدير لا كوريكسيون ديالهم. دونك هذا هو الدور ديال الريزولتا فيسكال، سي لو ريزولتا كونطابل ابري كوريكسيون. دونك بالنسبه لي ديدكسيون هنا فاش هضرنا على لي ريانتيغراسيون هضرنا على الشارج، هنا نهضروا على لي برودوي. بالنسبه للديدكسيون فيسكال كنهضروا على لي برودوي، سيتادير دي برودوي اللي دوزناهم او نيفو دو لا كونتابيلتي ديالنا. مي بيان سور سوا هادوك لي برودوي البينيفيس ديال النباتمون او لا بور ايفيتي لا دوبل امبوزيسيون ديالهم. هنا تنديروا لا ديدكسيون باردون. نعطيكم مثال. باغ اكزومبل واحد لا سوسيتي ديالنا اكس اللي اسوسي في واحد نوتر سوسيتي غير اللي هي باغ اكزومبل لا فيل ديالها. هذيك لا سوسيتي اغري بيان سور دارت لي بينيفيس ودارت ديستريبيسيون. دونك فدارت ديستريبيسيون لي بينيفيس خلصت عليهم لا غوتوني على السورس اللي هي حاليا في 2017 سي 15%. عاد عطاتني لي ديفيدوند ديالي. دونك انا فاش انا دخلوا لي لي ديفيدوند او نيفو ديال لو كونت لا كونتابيلتي ديالي حنا سون ديفيدوند نت. دونك ديجا دارت لهم لا غوتوني على السورس. دونك هنا بور ايفيتي ديك لا دوبل امبوزيسيون ديجا خلصت عليهم لا سوسيتي اغريك اللي هي انا اسوسي فيها ونعاود نخلص عليهم انا نو تندير هنا لا ديدكسيون. او لا باغ اكزومبل عندي ان برودوي اللي دوزتو انا عندي او نيفو لا كونتابيلتي بيان سور او نيفو فيسكال البينيفيسي ديال النباتمون. دونك ان اباتمون سوا 100% سوا 50%، ça dépend لا لوا اش كتقول. حيت لا فيسكاليتي اشاك اني دونك يا دي شونجمون على حساب لا لوا دو فينانس. دونك توجور يا دي شونجمون كنشوف هذاك لاباتمون واش شحال عندي فيه لوطو وتندير لا ديدكسيون ديالها. دونك في الاخير كنكون فهمت الريزولتا فيسكال. دونك الريزولتا فيسكال هي لي ريزولتا كونطابل، سيتادير هما لي برودوي موان لي شارج بلوس لي ريانتيغراسيون، سيتادير هذوك لي شارج اللي هما ما دايزينش فيسكالمون موان les déductions, c'est-à-dire avec les produits qui bénéficient soit d'un abattement ou là pour éviter la double imposition. Donc, مليح حبست هنايا انا وصلت هنايا فهمت الريزولتا فيسكال اش كيبقى ليا. دونك لامبو، دونك سوا لامبو سور لو ريفوني او لا لامبو سور لا سوسيتي est égal هو لو ريزولتا كونطابل لو ريزولتا باردون لو ريزولتا فيسكال فوا لوطو. وهنا لوطو تيختلف، واش هو ان تو بروبورسيونيل اللي كنهضروا عليه او نيفو دو لا سوسيتي او لا ان تو بروغريسيف اللي او نيفو ديال او كما تعرفوا حاليا القانون المالي 2018. دونك حتى غيوليو كلهما عندهم ان تو بروغريسيف. دونك ما يبقاش ان تو بروبورسيونيل مي توجور يا دي شونجمون. دونك هنا كنشوفوا لو باريم وتيختلفوا في لا ليكيداسيون. وهذا هو الموضوع ديال الحلقه الجايه ان شاء الله، باش نحاول نشوفوا كيفاش الطريقه باش كنحسبوا لامبو او نيفو دو لا سوسيتي، كيفاش كنحسبوها او نيفو ديال لي بيرسون فيزيك سيتادير فاش كنحسبوا لامبو سور الياس او ليير. وموعدنا في الحلقه الجايه ان شاء الله. الله يعاونكم.